عليكم الشيرات، ان شاء الله تكونوا غاية. نرحب بكاع les abonnés، نقول لكم مرحبا بكم، نورتوني في القناة تاعي. ان شاء الله يا ربي جيت خفيفة على قلوبكم، تعجبكم la chaîne تاعي. les abonnés تاعي القدم bien sûr نقول لكم نموت عليكم. هنا راني رايحة نشارك معاكم روتين نهار كامل معايا، ان شاء الله يا ربي يعجبكم. درت لكم متنوع كيما مداري، وفاني بغيت نقول لكم باللي توحشكم، عندي بزاف ما بارطاجيش معاكم des routines في اليوتيوب، وان شاء الله تسمحوا لي على هذه الغيبة. وفاني هني غادي نزيد نغيب عليكم اكثر بظروف، ان شاء الله يا ربي تسمحوا لي. Donc فاني نشكركم بزاف les commentaires وعلى les vues les vidéos قبل et كنت نبارطاجيهم معاكم في الجزائر، ما كنتش حاسبه بلي راهم غادي يطلعوا les commentaires و les vues كيما هكايا. نشكركم بزاف وزدتو كتر شجعتوني باش نزيد نبارطاجي معاكم les vlogs و les routines. Donc نقولكم je vous aime à tous. Aussi j'ai hâte pour partir en Algérie l'année prochaine ان شاء الله يا ربي. الوقت يفوت بالخوف كيما على بالكم. وهنايا راني رايحة ندخل معاكم في الروتين. Donc الصباح كي راه j'ai pris mon petit déjeuner، درت عناية بالبشره، ما بارطاجيتهاش معاكم، وريت لكم الحال كيفاش كان مشمس. ورحت نخمل البيفي تاع الصالون، كان مربش كيما راكم تشوفوا، ça fait longtemps ما خملتوش. Donc قلعت قاع الصوالح اي كانوا فيه، مسحت الغبرة ب les lingettes تاع اكسيون، راني déjà بارطاجيتهم معاكم، نستعملهم اي هما parce que يمسحوا très très bien la poussière. Donc هنايا راني مسحت كاع la poussière، ستفت الماعين et tout. Donc درت service وحدهم، درت هادو les plateaux وحدهم، كل حاجة وحدها كيما شتو. Donc هذه الجهة راهي مخمله، ما فيهاش بزاف ماعين كيما شفتوا. Donc هنايا يعني قلعت كاع الصوالح اللي كانوا فيهم، مسحت الغبرة bien sûr، و après ستفت الكيسان تاع الغازوز والكيسان تاع لاتاي، ستفتهم les boîtes تاعهم تقطعوا، c'est dommage parce que راهم دايين بلاصة. ستفت كل حاجة كيما شفتوا. وهنايا راني رايحة نشارك معاكم هذه البارفان تاع Bershka. C'est la première fois نشري بارفان تاع Bershka، وما كنتش عارفه بلي Bershka عندنا les parfums كيما Zara. Donc شريتها 8 اورو، ريحه تاعها بزاف بزاف شابه. Donc كاين بزاف les modèles تاع les parfums، les marques تاع parfum plutôt. Donc عجبتني هذه الريحة، ريحتها تاع الصيف، خفيفة وفاني تقعد، هذه الحاجة اللي عجبتني فيها شيرات. وهنا راني حنشارك معاكم شاني غادي نلبس parce que رانا خارجين العشية، انا رايحين عند خالة ماما. Donc قلت علاش نشارك معاكم شاني غادي نلبس وفاني نخرجكم معايا. Donc شنلبس؟ لبس بنطالون جاي en noir كيما شفتوا، اللبسه تاعو وبزاف بزاف شابه، زدت التيشيرت هذا وال gilet. Donc ال gilet la couleur تاعها بزاف بزاف شابه، dommage ما شريتش noir parce que كلشي noir يجي كاع مع les t-shirts les couleurs. Donc يجي مع ال noir وال blanc، c'est tout. درت شوية بارفان، ريحه تاعها شابه كيما قلت لكم. زدت درت Vichy، c'est une crème solaire teintée. Donc on dirait راني دايرة fond de teint، راني déjà هدرت لكم عليها، عندي عامين نستعملها. درت شوية ماسكارا في ال volume تاعه بزاف بزاف شباب، و rouge à lèvres. Donc درت حاجة خفيفة وما كاش كيما simple. Donc هذا واش لبست وهذا واش درت. Donc ان شاء الله يا ربي يعجبكم. ما رحتش بهذه la tenue، بدلت لبست une robe. علاش؟ Parce que كانت سخانه، ما بغيتش نلبس سروال، بغيت نلبس حاجة خفيفة، لبست une robe. وصلنا، رحت ل Action parce que بغيت نشوف شا كاين جديد، عندي بزاف ما رحتلوش. وفني كانوا خصوني صوالح، ما شريتش بزاف parce que دوك الصوالح كانوا خصوني ما لقيتهمش. Donc voilà، هنايا جابو des plateaux جدد، جابو صوالح جدد شريت كيما راكم تشوفوا، les bijoux بزاف بزاف شابين في la décoration، الريحة تاعهم فاني شابه. Donc les prix تاعهم ما صورتهولكمش، les prix كانوا مربجين كيما قلت لكم. هنايا كيما على بالكم اكسيون كل خطره يجيب صوالح جدد في الماعين ولا في la décoration، راه غادي يهبلنا. Donc انا يعجبوني هادو، بغيت نشريهم mais ما شريتهمش. علاش؟ Parce que كنت جاية على صوالح واحد اخرين ما لقيتهم، j'étais trop trop déçue، mais c'est pas grave. Donc la semaine prochaine ان شاء الله ب samedi نروح لاكسيون تاع الميرلون ونشري صوالح يخصوني، ان شاء الله نلقى. Donc حطوا هادو les coffrets تاع les cadeaux، عجبوني. Donc وصلنا ريحنا. قصرنا bien sûr. après جا الوقت تاع القهوة 3:30 4 maximum. Donc درت لنا القهوة، حطت كل خير كيما راكم تشوفوا، دارت لنا تقنطة، البغرير، gâteau chocolat، جا بزاف بزاف بنين. كيما انا نبغي الشوكولا، كليتي chocolat، mais les autres صوالح ما نبغيهمش. درت هذا الكاطو ولات تسربي في القهوة، شربنا القهوة، تقهوينا، قصرنا et tout، فاتت غاية l'après-midi. après رحنا للدار، كاينه اختي وجدت لنا العشا، دارت لنا les lasagnes. Donc وجدت la sauce tomate و la sauce béchamel. Donc la sauce tomate درتها ب la viande hachée كيما راكم تشوفوا. انا حكمت un plat de gratin، دارت مغرفه تاع sauce béchamel، مغرفه sauce tomate، ودارت مقارون. Donc مقارون دارت normal، تقدروا ديروا مقارون spécial تاع les lasagnes، mais حنا ما نبغوش، نبغو هكايا مقارون normal. زدت من فوق la sauce béchamel و la sauce tomate ومن فوق fromage râpé. Donc باش يجيكم بنين les lasagnes لازم تقولوا ال fromage باش يجيكم بنين. Donc maximum 10 minutes وخرجاتوه من الفوق باش ال fromage يذوب. راني وريت لكم كيفاش جا من الداخل، جا بزاف بنين، شهيتكم في الجنه. وهنايا نقول لكم مع فيديو جديد، مع السلامه، نبغيكم ونموت عليكم.